السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك في هاد لا فيديو غادي نشرح للآباء والتلاميذ دونك اللي تيسولو كيفاش يمكن لهم يدخلوا لهاد المنصة الإلكترونية اي ليرن ديال التعلم عن بعد. دونك باش ندخل لهاد المنصة دونك خصني ندير هاد لو ليان، هاد الرابط learn.ioris.net. دونك كيما درتها ماجيسكول مينيسكول دونك وكندير اونطري في النافيغاتور. دونك ملي كندخل لها دونك كنكون في هاد لاباج هادي. دونك من بعد خصني نكليكي على لو بوطون كونيكسيون. دونك كيمكن ليا نبدل اللغه الا بغيت العربيه اولا الفرنسيه. دونك سينو كنمشي لو بوطون كونيكسيون. دونك ملي كنكون هنايا دونك خصني ندخل ان نون ديتيليزاتور. دونك لا بلاتفورم كطلب مني واحد الاسم ديال المستخدم وواحد القين السري. دونك بالنسبه للاسم ديال المستخدم بالنسبه للتلاميذ دونك كل تلميذ عنده ديالو بوحدو. دونك هذه درت هنايا مجموعه ديال الحالات باش تعرفوا كيفاش كيكون داك القين السري وداك الاسم ديال المستخدم. دونك ملي كتكون ديما الاسم ديال المستخدم دونك هو الحرف الاول ديال البرينون ديال الاسم الشخصي ديالو ملاصق معاه الاسم العائلي ديالو. دونك في هذه الحاله مثلا هذا المثال الهام بوزيدي. دونك الاسم المستخدم هو هذا. دونك اي بوزيدي ملاصقه كما كانت مينيسكول اولا ماجيسكول، المهم هو تكون ملاصقه وباللغه الفرنسيه. بالنسبه لو مود باس ديما هو لا دات نيسونس ديال التلميذ، ديما هو تاريخ الازدياد ديال التلميذ بهذا الشكل هذا. دونك كندير النهار فاش زايد سلاش الشهر فاش زايد سلاش السنه فاش زايد. دونك بالنسبه ملي تيكون عندي سميه بحال دابا امين القادري وفيها ان اسباس، دونك هنايا الاسم ديال المستخدم تيكون بحال هكذا. دونك ديال امين دونك هي الاولانيه ملاصقه معاها القادري ما فيهاش داك ليسباس كما كانت ماجيسكول اولا مينيسكول، المهم وتكون بالفرنسيه وملاصقه. دونك غادي نرجع للمثال ديالي. دونك عندي انا واحد ليليف غادي نتكونيكتا به المود باس ديالو. دونك كنكليكي على لو بوطون كونيكسيون. دونك ملي كندخل هي هذه المنصه انا دخلت ليها دابا. دونك هنايا كيمكن ليا مره اخرى يعني نبدل هاد اللغه يعني ديال لافيشاج هنايا. دونك كندخل من كيديتيكتي ليا يعني بصفه مباشره اش من مستوى دراسي انا فيه. دونك مثلا هاد البنيه باش داخله هنايا هي كتقرا في المستوى الخامس. دونك كنكليك على الخامس هذا باش يدخل لي الدرس ديالها. دونك ملي كندخل هذا هو الصفحه الرئيسيه ديال المستوى ديالها، يعني المستوى فين تتقرا هاد البنيه هادي. دونك ملي تندخل دونك عندي الفوق واحد لا روبريك هنايا الفوق ديال لي زانونس اي انفورماسيون، يعني اي مذكره غتصيفط لكم المدرسه اي اخبار ايتترا. دونك غنلقاو هنايا مثلا هذا اللي كليكيت عليه هذا راه شي اخبار حطاته المؤسسه، كيمكن غتلقاو بزاف تلقاو شويه ايتترا. دونك على حسب المؤسسه اولا الاستاذ اشنو حطوا لكم تما. دونك من بعد دونك عندي لي روبريك لي سيكسيون الاخرين، العربيه الفرنسيه المات، تقدر تلقى اجتماعيات على حسب يعني الاستاذ اشنو دار، اشنو هما لي دوسيي اللي داروا لكم اللي غيكونوا فيهم لي كور. دونك ملي دونك في هذه الصفحه الرئيسيه ديالي دونك كيمكن ليا نلقى الا دار لي الاستاذ مجموعه ديال الا دخلت العربيه غنلقى فيها الدروس ديال العربيه، نقدر نلقى دي فيشي، نقدر نلقى دي كيسيون ايتترا. دونك كندير دونك المهم من هادشي كامل دونك هو هاد لابارتي سال فيرتويال. دونك ملي كنكليكي على هاد سال فيرتويال دونك باش ندخل لداك القاعه الافتراضيه. دونك مثلا علمنا الاستاذ بانه غيدير معنا حصه عن بعد عن المباشر، يعني مثلا مع 10 ديال الصباح وصلت مثلا 10. دونك كيمكن ليا ندخل كنكليكي على سال فيرتويال. دونك ملي كنكليكي على سال فيرتويال كندخل. دونك هي هذه. دونك تنمشي ملي كنجي هنا كيعطيني اون اتون دان موديراتور بور ريجويندر بور بوفوار جويندر لا سال فيرتويال. يعني هذه اش تعني انه الاستاذ راه باقي ما تكونيكتاش، حيت ما يمكنلياش ندخل انا لديك القاعه الافتراضيه، حيت واخا ندير اونطري دون لا سيسيون ما تيعطينيش. دونك ما يمكنليش انا ندخل لديك القاعه الافتراضيه هو الاستاذ باقي ما كاينش. دونك ضروري خصو يدخل هو عدد. دونك كنبقى نتسنى. انا مثلا غندخل من ان بي سي اخر ديالي غندخل كاستاذ، يعني غندخل لا سيسيون. دونك اون فوا غندخل ليها ديك الساعات كيتبدل عندي هنا لو ميساج هانتوما غتشوفوا. دونك دابا انا دخلت كاستاذ غيتبدل دابا هذا الميساج هذا اللي هنايا. دونك ياخذ تقريبا واحد
5 à 6 secondes. ها هو هنا تبدل. cette conférence est en cours. يعني راه الاستاذ راه دخل، يعني يمكن لك تدخل وتيقول لك راه كاين ان موديراتور. مثلا الا كان الاستاذ و10 ديال التلاميذ راه غتبان لك هنا il y a un modérateur et 10 étudiants مثلا. دونك هنا يمكن لي نكليكي على هذا لو بوطون entrer dans la session. دونك تنكليكي عليه. دونك هنا راني دخلت القاعه الافتراضيه. دونك لو سيستيم تيسولني تيقول لي واش بغيتي غير غتصمت، دونك ايكوتي سول، اولا غتخدم لو ميكروفون انت غتهضر. دونك في الاول من الاحسن ندير غير ايكوتي سول، دونك اولا اللي بغيت. دونك الا كنت غنتفاعل دونك كندير ميكروفون مثلا. دونك كيعطيني باش نتيستي الميكروفون ديال لورديناتور. كيعطيني ليكو. دونك ملي كندخل دونك كيعطيني فوالا ايفيكتيفمون راه كاين الاستاذ وها انا، وكاين الا كانوا مجموعه ديال التلاميذ اخرين دونك تيكونوا هنايا. دونك تتكون اللائحه ديالهم هنايا. دونك يمكن لي نصيفط واحد الميساج للجميع مثلا بونجور. دونك هنايا دونك هاد لو ميساج دونك كيوصل لجميع الناس اللي كاينين في هاد لاسكوزو. يمكن لي نصيفط واحد الميساج غير للاستاذ بوحدو، يعني بوحدو اللي غيشوفو بونجور بروف مثلا باللغه العربيه باللغه الفرنسيه. دونك باش ما بغيت نصيفطو. دونك هنايا الا بغيت نعقل على شي حاجه دونك كنقيدها هنايا في لي نوت بارطاجي. الا بغيت ندير شي حاجه نعقل عليها في هاد اللي كتخص هاد الحصه الافتراضيه. دونك من بعد دونك يمكن ليا باش نكبر الشاشه. دونك فوالا دونك هنايا يمكن ليا نهبط هذا. تيبان ليا هنايا لو ميكروفون راه ديزاكتيفي بار ديفو. دونك هنايا الا بغيت نهضر دونك خصني نتكلم مع الاستاذ. دونك خصني ناكتيفي الميكرو. You are now unmuted. دونك فوالا دونك ملي كنكليك عليها راه كنتكلم والاستاذ تيسمعني. من الاحسن في الاول يعني تكون باش ما يكونش شويه ديال الصداع في ديك القاعه الافتراضيه، لان الاستاذ غيسمع كلشي. دونك يمكن ليا نخدم لا ويب كام، يعني الكاميرا ديالي باش يشوفني الاستاذ. مثلا نخدم هاد لا كومونسي. دونك الاستاذ دونك هذه هي الكاميرا ديال الاستاذ. دونك هي هذه. دونك انا ندوز اليد ديالي. هذه هي الكاميرا ديال التلميذ. دونك حتى هي غندوز فيها اليد ديالي. دونك كاملين تيشوفوا بعضياتهم. دونك كيمكن ليا نكبر مثلا بغيت نبقى نشوف غير ديال الاستاذ. دونك تيمكن ليا نكبرها باش تشوفها حيت غيبانو ليا التصاور بزاف. دونك يمكن ليا نكبر واحد الصوره باش نتبع مع الاستاذ ديالي. دونك هاد القاعه الافتراضيه دونك هي يمكن للاستاذ انه ياكتيفي واحد لونجسترمون. دونك يمكن له يدير ليها كومونسي لونجسترمون الاستاذ. دونك كتولي تسجل. دونك كتبان ليا هنايا كتلميذ ها هو دابا راه كتسجل هاد الحصه هادي. دونك باش من بعد كيمكن اي واحد التلميذ ما حضرش مثلا في هذيك الوقيته ديال الحصه الفلانيه انه يرجع ويلقى الحصه ويعاود يتفرج فيها ويتبعها ويتسجل. دونك اي واحد كتبان ليا عنده هاد ليكون حمراء هنا يعني راه ديزاكتيفي الميكرو. ملي كتبان ليا بانه زرقاء دونك راه صافي ديال كو راه اكتيفي الميكرو. دونك يمكن له يتكلم. دونك تقريبا دونك هادو هما لي برينسيبال شوز اللي كاينين في هاد لا بلاتفورم بالنسبه للتلميذ. كيمكن دونك نخرج من الحصه ملي غنسالي. دونك غندير ديكونيكسيون اولا الاستاذ اون فوا لا خرج الاستاذ راه اون فوا اوتوماتيكمون راه كاين لو سيستيم كيديكونيكتيني انا. دونك غنخرج انايا ديكونيكتي. دونك فوالا دونك ملي كنرجع ملي كنكيتي لا سيسيون دونك كيبان ليا لتحت هاد لي زونجسترمون. دونك باش كيبان ليا ليستوريك يعني جميع الحصص اللي دازو دونك كلهم كتبان ليا اللائحه ديالهم. كيمكن ليا نعاود نتفرج فيهم. هذه في حاله بيان سور الا الاستاذ اكتيفا لونجسترمون ديال الحصه. دونك هذا اللي كاين. دونك كنشكركم على التتبع ديالكم ديال هاد لا فيديو هادي. واللي عنده شي سؤال دونك يمكن له يتصل بالمؤسسه ويطلب منها الاستشاره. شكرا.